يعطيكم العافية يا جماعة الخير، لا تقول لي لا كاني ولا ماني، لما يجيك زبون من الهرم اللي عندك يعني بتخرب له هي، عشان هن للصراحه مخروبين مخروبين بابا. بدكم تتابعوا الفيديو للاخر لتشوفوا شاشة وصوت، صراحة متركز شيء لما اخذ شوي صغيرة حنحمل المحل كله صوب اللي فيه. في ما كامل للسيارة، في شغله مهمة مش مصوره هون، بتعرفوا شو؟ تابع الفيديو للاخر شوف شو هي. لا شغل صباغ group؟ والله شغل صباغ group top. من وين جاي حضرتك؟ والله جاي من الهرم اللي عنده لهون. ان شاء الله اذا فيك تجيبها.